درس اليوم هو درس التوالد عند الحيوانات البيضاء الحصة الأولى من كتاب الواضح في النشاط العلمي الخامس ابتدائي طبعة شتنبر 2020. نقرأ الفقرة الأولى خاصة بأتساءل. فاطمة طفلة صغيرة حلت ضيفة على أسرة خالتها بالبادية، بينما كانت ذات يوم تتمتع بإطعام الدجاج بالخم. أشنو هو الخم؟ هو داك القفص ديالها تيكون بالعود نتاع الدجاج، تيديرو فيه التبن بالنسبة للدجاج أو الدجاجة اللي تتبغي تفقس وتقرق على البيض باش يتنتج الفلوس، تتسمى الخم. وقفت مشدوهة لما عاينت بيضة تفقس ليخرج منها كتكوت صغير، فتساءلت: واه كيفاش تخرج هاد البيض، خرج هاد الفلوس من هاد البيضة؟ يعني اندهشت. السؤال: أسجل سؤال التقصي على دفتر التقصي. أشنو هو هاد سؤال التقصي؟ هنا سجلت سؤالا أو سؤالين للتقصي. كيف تتكاثر الحيوانات البيضاء؟ هذا السؤال ممكن نطرحه. أين ينمو جنينها؟ الجنين ديال الحيوانات البيضاء في تيكبر. أين ينمو؟ أفترض وأقترح ما سأقوم به لاختبار فرضياتي، وأدون ذلك في شكل نص أو رسوم على دفتر التقصي. نتوما غادي تفترضوا شي افتراضات وشوفوا شنو هما العمليات اللي بتتبعوها باش تحققوا من هاد الفرضيات ديالكم. مثلا نقدروا نقولوا: في رأيي كبر حجم الكتكوت عن حجم البيض أو البيضة فخرج من البيضة. نشوف واش هاد الفرضية صحيحة، وإلا كانت صحيحة اش خاصني ندير باش نثبتها بأنها صحيحة. أختبر فرضياتي. Je teste mes hypothèses. Les hypothèses هما الفرضيات. Activité 1. Je découvre les organes de l'appareil reproducteur chez la poule et le coq. شكون هي la poule؟ La poule هي الدجاجة، le coq هو الديك، الديك هو ذكر الدجاجة. Les documents 3 et 4 représentent les appareils reproducteurs de la poule et du coq. 3, c'est un document. 4, c'est un document. Ok? اش يمثل لنا l'appareil reproducteur de la poule. غادي نشوفو شكون هي la poule، نشوفو نتاع لو كوك. J'observe les deux documents. غادي نلاحظهم. Je reconnais les différents organes et je donne un titre à chaque document. نحاول نتعرف على هاد لي زورغان، هاد الأعضاء بجوج، سواء نتاع الديك أو نتاع الدجاجة، ونعطي واحد العنوان لكل واحد. أوكي؟ كنت أنا كاتبهم بقلم رصاص وليت مسحتهم باش نعاود نكتبهم قدامكم. اش يكون هنايا؟ كاينة خصيتان، قناة منوية. شكون اللي تيكون عنده الخصيتان؟ هو الديك، يعني لو كوك. اش يمثل لي هذا كله؟ الخصية، قناة المنوية، والمضرق. المضرق هي واحد السفينة، مخرج، تتسمى المضرق. اش يتسمى هذا؟ يعني هذا كله هو هاد الدوكيمون، هاد الوثيقة تتسمى لاباغاي، تتمثل لينا لاباغاي reproducteur، منتجة، reproducteur نتاع تمن دو كوك. تشوفوا خصيتان عفا لو كوك. نمشيو لو دوكيمون، الوثيقة رقم 4. مبيض. ملي تشوفوا المبيض عرفوا واش نتاع لابول، يعني لاباغاي reproducteur الجهاز اللي تينتج لينا، reproducteur نتاع من؟ نتاع لابول، دو لابول. ما عنديش بلاصة هنا ولكن راني زاحم شوية. هنا تيبين لنا اشنو هما المكونات نتاع جهاز التوالد عند
الحيوانات البيضاء النموذج هو لا بول يعني الدجاجة. كاين المبيض تنسميه أوفير، وكاين القناة المبيضية تنسميوها أوفيديكت، وكاين المزرق، ها مزرق عند الأنثى اللي هي الدجاجة، والمزرق عند الذكر نتاع الديك ها هو. يعني هاد المزرق تيتسمى عند الأنثى وتيتسمى عند الذكر اللي هو الديك. قناة مبيضية وهنا قناة منوية. هنا كاين المبيض وهنا كاين الخصيتان. الخصيتان تيتسمى تيستيكول، دارو هنا جوج حيت تيكونو جوج انترن داخليين. قناة منوية، قناة مبيض، اوفيديكت، سبرميديكت، مزرق، كلواك. هاد النشاط جوج: أكتشف مكان نمو وتطور جنين تيتسمى أمبريون. الحيوانات البيضاء ماشي الحيوانات الولودة بحال البقر، الماعز، هادو حيوانات بيضاء، يعني تتنتج انطلاقا، تتخلق انطلاقا من الدجاجة، من البيضة. تمثل الوتيقة 5، هي وتيقة 5 مقطعا طوليا في بيضة ملقحة. لاحظوا هنا كاينة بيضة ملقحة ماشي بيضة عادية. تبين بداية نشأة الجنين، بداية يلاه بدا تتكون هاد الجنين، الجنين الدجاج في الأيام الأولى ديالو، الأول نهار الثاني. لاحظتوا الجنين. نشوفوا أشنو كاينة في هاد البويضة الملقحة. هنا مكونات البويضة الملقحة: كاين الجنين أمبريون هو صغيور في الأيام الأولى ليه، يعني النهار الأول النهار الثاني. كاينة مدخرات مغذية، داك المح اللي تنقولو المح في البيض الصفر، وكاين هاد البيض ها هو مدخر هو تيتغدى عليهم. هذا الجنين تيبدا تيكبر تياكل عفاتي، تيكبر تياكل منو نيت، تيبدا تيكبر تياكل فاش ما تيلقى باقي ما ياكل، فاش ما تيلقى ما ياكل تيتقاد هاد الصفر، تيتقب هاد القشرة نتاع البيضة وتيخرج. مدخرات مغذية، ريزيرف نوتريتيف. عرق دموي، يعني خاصو واحد العرق دموي، فيسو سونغان. قشرة واقية، كوكي بروتيكتريس. العنوان تاع هادي هو مقطع طولي لبيضة دجاج ملقحة. كونوا على بالنا ملقحة، ماشي بيضة دجاج عادية ولكن ملقحة. مقطع طولي، عاودتو باش يبان لكم مزيان. لبيضة دجاج ملقحة. تميم الصفحة 57. على الصورة، على الصور 1 2 3 4. ألاحظ بعض مراحل نمو جنين الدجاجة وأرتبها حسب تسلسلها الزمني بكتابة الأرقام الترتيبية من 1 إلى 4، يعني شكون الأولاني فيها، شكون الثاني، شكون الثالث. مزيان. ها الأولانية ها هي باقي ما فيها والو. ها الثاني بدا تيتكون الجنين. ها الثالث بدا تيكبر، لاحظتوه بدا تيكبر قرب يخرج. ها الرابع فاش تكون وبيخرج. الفرق بين هاد الثالثة والرابعة، لاحظوا هنا باقي ما عندوش الشعر، هنا تكون الشعر بيخرج من البيضة. نكملو معطيات التمرين. يلخص الجدول التالي، هاد الجدول: تطور كتلة كل من أبيض وأصفر البيضة، هذاك البيض والصفر ديالها اللي تيكون هنايا، وكتلة الجنين خلال فترة الحضانة. يعني نشوفو اش بغا يقولو في هاد الجدول. مدة حضانة البيضة بالأيام: فيها 20 يوم، نهار 0 يلا تلقحات، ونهار 4 أيام، و7 أيام، و11 يوم، و15 و20 يوم. نهار 21 يوم تيخرج الفلوس، الكتكوت تيخرج. كتلة أبيض وأصفر البيضة، يعني قبلتو هاد الأصفر والأبيض قبل ما يبدا تيكبر في النهار الأول نتاع 0. قالو شحال في هاد البيضة نتاع البيض والصفر، داك اللي تناكلو في البيض قبل ما تلقح، هذا قبتوه قبل ما يتكونش قاع الجنين. هنا قبتوه لقاو 55. من ورا فاش تلقحات البيضة دازت 4 أيام لقاو غير 50، يعني مشات 5 غرام. النهار السابع لقاو 45، لاحظوا مشات 5
نهار 11 مشات 5 أخرى، غاديو تيقلال هداك البيض اللي كان، داك المح اللي تنقولو ليه حنا المح، غاديو تيقلال، نهار 20 بقى زيرو، ما بقى فيه والو. مزيان. كتلة الجنين، النهار الأول غير معتبر، يعني بحال ما كايناش فيه الكتلة، زيرو، فين نقيتة، ما كاين ما تعبر. النهار الرابع ولات فيه 5 غرام، نهار السابع ولات فيه 10، نهار 11 20 غاديو تيكبر، نهار 20 55، نهار بغا يخرج اللي هو نهار 21 25 55. لاحظوا هنا هاد الكتلة مع كتلة الجنين، قد ما تيصغر تتقلال الكتلة، أولا قد ما الجنين تيكبر. لاحظوا 5 10 20 تيكبر، هذا تيصغر 55 50 5 غادي لزيرو، وهنا غادي تقريبا من زيرو غير معتبرة غادي ل55. قد ما هذا تيكبر قد ما هذا تيصغر. علاش؟ هو السؤال اللي غادي يكونوا طرحوه علينا. مفسر لماذا تنخفض كتلة الأبيض وأصفر البيضة؟ تنخفض، هي غادي تنخفض في حين أن ترتفع كتلة الجنين. هذه كتلة الجنين غادي تكبر، لأن الجنين يتغذى على كتلة الأبيض والأصفر. لكون الجنين، ما عرفتش تبان لكم ولا لا، نعاود نمسحها باش تبان أحسن. هنا قلنا لماذا؟ لكون الجنين يتغذى على أبيض وأصفر البيضة. نمشيو للسؤال الثاني. أكمل بما يناسب من الكلمات. كاين عندي البيضة، وكاين الجنين، وكاين مواد مغذية، وكاين هاد الكلمة نموي وتطوري، ومدخرات البيوضة اللي تتسمى بالفرنسية أوفيبار. نمشي. تحتوي البيضة على مدخرات، ها هي نكتبوها مزيان، مدخرات، وهي عبارة عن مواد مغذية، مواد مغذية. مدخرات، هادو هما المواد المدخرة، هما مواد مغذية، مواد مغذية يتغذى عليها الجنين. مرحلة خلال مرحلة نموه وتطوره. جميع صغار الحيوانات البيوضة تنمو وتتطور داخل البيضة، تيكبروا داخل البيضة، بحال الحمام، الدجاج، المهم جميع الحيوانات اللي هي تتبيض ولادها تيكبروا في وسط البيضة، بحال هاد العملية اللي شفنا دروكا نتاع الكتكوت. نكملو. ثالثا، أجابر فرضياتي بنتائج أنشطتي. داك الفرضيات اللي قلنا قبيلة في بداية الدرس نشوفها دروكا ونتلاقاو من هاد الأنشطة اللي قدينا، واش داكشي اللي افترضت في الأول هو الصحيح أو لا ما صحيحش. كل واحد يشوف الفرضيات باش ينطلق ويستنتج دروكا واش صحيحة ولا ما صحيحة. ندوزو للتمرين أو المرحلة الرابعة. استنتج. اشناهي استنتج بالفرنسية؟ جو كونكلو. أكمل بما يناسب. المغذية، منويتين، مبيضية، مزرق، قلنا مزرق قبيله هو السافلة، بويضات، مبيض، خصيتين، المنوية. نعمرو هنايا. مثل جميع الطيور والزواحف والحلزونات والأسماك تضع الدجاجة البيض. إنها حيوان بيوض. يتكون جهازها التناسلي الدجاجة من مبيض. يعني هاو الأولاني. وقناة مبيضية. قناة مبيضية، هاهي حيدتم، قناة مبيضية هاهي. ومزرق قلناه. وعند الديك من خصيتين، خصيتين داخليتين وقناتين منويتين. ومدرق. تنتج الخصية الحيوانات المنوية، والمبيض بويضات.
بعد تخصيبها تتحول إلى بيض غني بالمواد المغذية. التي تضمن نمو الجنين خارج جسم الأنثى. نشوفوا بالفرنسية comme tous les oiseaux, les reptiles, les escargots et les poissons, la poule pond des œufs. Elle est ovipare. Son système reproducteur est constitué d'un ovaire, d'un oviducte et d'un cloaque. Chez le coq, elle est formée de 2 testicules internes, de 2 spermiductes et d'un cloaque. Les testicules produisent les spermatozoïdes. L'ovaire forme les ovules qui, après leur fécondation, se transforment en œufs riches en réserves nutritives, assurant la croissance de l'embryon à l'extérieur du corps de la femelle. المرحلة الخامسة أطبق j'applique. أشطب الكلمة الغريبة. كاين المبيض، كاين خصيتان داخليتان، قناة مبيضية وميذرة. واخا هاد المبيض عند من كاين؟ كاين عند الأنثى اللي هي الدجاجة. خصيتان داخلية كاينة عند الديك. قناة مبيضية عند من كاينة؟ عند الدجاجة. وكاين المضرة، يعني خصيتان هو اللي داخلها. هاد الأعضاء كلها هي خاصة بالدجاجة. Je complète par les mots suivants. أتمم باستعمال الكلمات التالية. Blanc se nourrit nutritif. Pendant la couvaison, l'embryon de poule se nourrit. Des réserves nutritives. هنا كاين nutritif، هنا خاصك تكون la réserve nutritive. بلاصة F نديرو V. Nutritive. Qui sont le blanc et le jaune de l'œuf. أعزز تعلماتي بالبحث على الإنترنت. أغني معجمي العلمي، يعني إلا باقي شي حاجة مفهمتهاش نمشي للإنترنت ونشوف المراجع اللي هي معتمدة، ماشي نقرا فين ما. صحيح؟ أغني معجمي العلمي. أوفيبار، أشنو هما لي زوفيبار؟ هما البيوض، لومبغيون والجنين. فيكونداسيون اللي قلنا قبلها هو الإخصاب. لوف بيضة.